السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وعلى أصحابه وعلى من سار على نهجهم إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الإخلاص في الأقوال والأعمال يا ذا الجلال والإكرام. أما بعد، ففي الحقيقة لم أتي هنا معلما، بل بمنطلق قول الله جل وعلا: وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. وأسأل الله عز وجل أن تكون هذه الكلمة ذكرى أولا لنفسي المقصرة ولإخواني من المسلمين. أيها الأحبة الكرام، عبادة عظيمة ينبغي أن نتنبه لها. يقول جل وعلا: وتوكل على الحي الذي لا يموت. أمرنا الله عز وجل بالتوكل. ما هي حقيقة التوكل؟ التوكل عبادة قلبية عظيمة، فيجب على كل مسلم ومسلمة أن يتعبد الله عز وجل بهذه العبادة العظيمة وتصرف لله جل وعلا. والعبادة والتوكل أيها الأحبة حقيقتها هو الاعتماد على الله جل وعلا بجلب منفعة أو دفع مضرة مع بذل الأسباب. هو التوكل والاعتماد هو تفويض الأمر، الاعتماد على الله جل وعلا بجميع أمورك، أو الاعتماد على الله بجلب منفعة أو دفع مضرة، لكن مع بذل الأسباب. البعض يتوكل على الله بدون بذل الأسباب، هذا والله ليس بتوكل، بل هذا تواكل، بل هو توكل عند الصوفية. التوكل لا بد أن تعتمد على الله وكذلك تبذل الأسباب. وبعض الناس يبذل الأسباب متناسيا الاعتماد على الله، يهتم بالماديات، وهذا والله خلل عظيم. إذن الإنسان يتوكل على الله ويعتمد على الله ويبذل الأسباب. أين الدليل؟ قال صلى الله عليه وسلم: لو توكلتم على الله حق توكله لرزقكم كما يرزق الطير تغدو خماصا وتروح بطانا. والله لو توكلنا على الله حق توكله لرزقنا كما يرزق الطير. الطير ماذا يصنع؟ هل بذل الأسباب أم ماذا؟ هذا الحديث فيه بذل الأسباب. أين الأسباب في هذا الحديث؟ تغدو وتروح. حينما تغدو خماصا وتروح بطانا، هذا هي بذلت الأسباب وهي متوكلة على الله عز وجل فيأتيها رزقها. إذن أيها الأحبة، الإنسان يتوكل على الله، يطلب الرزق من الله، لا يلتفت إلى أي إنسان، لا يلتفت إلى ما عند إنسان، بل يطلب الرزق من الله جل وعلا. ومع ذلك لا بد من بذل الأسباب. بعضهم يرفع يديه إلى السماء: يا رب يا رب ارزقني، وهو جالس في بيته. هذا لم يتوكل على الله، لم يبذل الأسباب. يبذل الأسباب ومتوكل على الله، ورزقك سيحصل لك. يقول جل وعلا: وتوكل
على الحي. الإنسان لا يتوكل على الأموات. التوكل على الأموات هذا شرك أكبر. يكون صفاء قلبه أن لا يتوكل على الأموات مطلقا. الأموات لو بيدهم النفع أول ما نفعوا أنفسهم. إذن وتوكل على الحي. إذن الإنسان لا يتوكل على الأموات، لا يتوكل على الأحجار، لا يتوكل على الأشجار. بعضهم يضع خيط في يده، يريد مرض يصيب يده فيضع خيط لذهاب هذا المرض. هل هو توكل على الله أم توكل على هذا الخيط؟ هذا الخيط ضعيف. انظر، الرسول صلى الله عليه وسلم رأى رجل في يده حلقة من صفر. قال: ما هذا؟ قال: من الواهنة، يعني مرض يصيب العضد. قال: انزعها. شوف كلمة قوية، انزعها فإنها لا تزيدك إلا وهنا، يعني مرضا على مرض. وانظر إلى هذه الكلمة العظيمة: فإن مت وهي عليك ما أفلحت أبدا. والله الأمر عظيم. إذا توكل الإنسان على الخيوط وكل إلى ضعيف. فليحذر المؤمن من هذا الأمر ولبس الخيوط على حسب ما ينوي. إن كان جعل هذا الخيط أو هذه الحلقة سبب لجلب منفعة أو دفع مضرة، حينما جعله سبب، هذا وقع في الشرك الأصغر. والشرك الأصغر خطير عظيم. يقول عبد الله بن مسعود: أن أحلف بالله كاذبا أحب إلي من أن أحلف بغير الله صادقا. انظر، ولو وقعت في معصية لكن معي التوحيد أحب إلي من أن أحلف بغير الله. شرك، من حلف بغير الله فقد أشرك ولو كان صادقا. يقول جل وعلا: إن الله لا يغفر أن يشرك به. المشرك لا يغفر الله لئن كان أكبر وإن كان أصغر، لكن الأكبر يخلد صاحبه في نار جهنم، أما الأصغر فلا يخلد صاحبه. لكن لا يدخل في عموم قول الله: إن الله لا يغفر أن يشرك به. إن جعل هذا الخيط سبب للشفاء هذا ليس بسبب. لا، وإن كان جعل بذاته ينفع ويضر وقع في الشرك الأكبر الذي يخلد صاحبه بنار جهنم. إذن وتوكل على الحي، لا نتوكل على الأموات. وتوكل على الحي الذي لا يموت، والخلق يموتون. إذن لا يتعلق قلبك بالمخاليق بالمخلوقين، بل تعلق بالله الحي الذي لا يموت. هذه العبادة عظيمة، عبادة التوكل. فإذا امتثلنا بها حصل لنا المطلوب وزال عنا المرهوب. أيها الأحبة، إياك نعبد وإياك نستعين. إذن نحرص على العبادة، ومن العبادة الاستعانة، ثم خصها الله عز وجل: وإياك نستعين، فذكرت مرتين لأهميتها. أيها الأحبة الكرام، عذرا على هذه الإطالة، لكن لما أعلم من سماحة قلوبكم أطلت في هذه الكلمة. فإن أخطأت فمن نفسي المقصرة ومن الشيطان الرجيم، وإن أصبت فمن الله عز وجل. أسأل الله عز وجل أن يغفر لنا ولوالدينا وللمسلمين وللمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم وفق ولي أمرنا وولي عهده لما تحب وترضى. اللهم احفظ جنودنا وسدد رميهم وأعظم أجرهم يا أرحم الراحمين. هذا وصلى الله وسلم على نبينا محمد. جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها
بالدعوة نحيا.